الليبي، سيب الضباط الشرفاء واللي كان لهم دور في الثورة، وجاب الناس الآخرين اللي كانوا متخلين وكانوا بالعكس كانوا في الجهة المقابلة. فالثائر اللي بينضم للجيش الليبي لما يشوف الناس هذول قاعدين الآن في المؤسسة العسكرية كيف بيعمل هالمؤسسة؟ واضح الكلام. يعني أنت الدولة تحاول تدير في حاجز بين الشعب والجيش أو الثوار والجيش. راهو الجيش هذا كله مبني عليه ثوار. تحكي لك المنطقة الشرقية إلا ما رحم ربك، إلا اللي عرف قدره، يعني اللي قاعد في حوشة ونقولوا خاف، نقولوا ذل، نقولوا كذا. لكن البقية الجيش الليبي كله مع الشعب، وهو اللي درب الشعب. لكن لما تجيب قيادات كانت في الصف الآخر أو في الجهة المقابلة وتحطها في قيادات جيش، والناس الوطنيين اللي كانوا اللي صبوا مع شعبهم يقعدوا في الخلف، أكيد العسكري والثائر اللي بينضم للجيش يقول كيف هذا الجيش اللي يبنى عليه. نعم سيادة العميد لديك تعقيب. يعني كلامه متفق معه تماما. اخترق الجيش الليبي. يوسف منقوش كان أسير للإسلاميين، أسير كان يحركوا في ريموت كنترول. عبد الصمد جد الله هذا يقول لي فوزي بوكتف سيدي رئيس أركان، يقول فوزي بوكتف سيدي معناها هو رئيس جمهورية. الثاني يقول لي سيدي محمد عقيل البرجوازي. ما هو اخترقونا احنا الاسلاميين والبرجوازيين، والواحد حتى البرجوازي هذا صاحب زيدان ووكل فيه وشرف في زيدان رئيس الوزراء يوكل فيه وشرف فيه، يوكل فيه محمد عقيل. هو اللي حتى قال له حط هذا وزير الدفاع، وابراهيم سعد ذكاه لانه هو ابراهيم سعد نسيبه وسهر اخوه بشير. اخترق الجيش الليبي شو نقول الجيش الليبي يخترق من جميع الاتجاهات، من جميع قريبا نقول لك حتى الاجانب اللي ممكن واحد ليهم دور. قطر كتيبة صاع نحتلها هذه محطة الوقود على المحيط. والله نجيبها الشيخ حمد اللي صاروا موظف معلمين. من هم قطر يا ولد. وكنت والله هل لها علاقة قطر في عرقلة؟ والله كنت اشكر فيه، يعني والله كنت الشيخ قبل 17 فبراير كنت اشكر فيه، وحتى قمة حتى عبد الناصر خليفة عبد الناصر حتى يدفعوا في الحرائق في السودان في لبنان في الوقت. لكن بعدين طلع لي هو سياسة معمر قذافي لا يختلف عن معمر قذافي، لا يختلف عن معمر قذافي الشيخ حمد. وانا حتى هو زح بوه وبعدين حتى ولده تمن تو الشيخ موزة ما كان في بنغازي، كان في بنغازي تدرس عندكم في بنغازي في الجامعة كانت في بنغازي. تمن هي موزة ولا حمد ولا تمن. هل لهم علاقة سيادة العميد في علاقة؟ هم يمدوا بالسلاح والفلوس للإخوان المسلمين لا يتحسن فيها ولا واخوان المسلمين في مصر، والاخوان المسلمين حتى في تونس، والاخوان المسلمين حتى في سوريا اللي لم تنجح حتى الثوره حتى الان. يعيطوا منهم، يعيطوا في جيش الحر. هم يمدوا في السلاح ويمدوا في الفلوس للاخوان المسلمين. تبينهم الشيخ القرضاوي تو من جمعتين قال صلي لنا ركعتين لهزيمة عبد الناصر. من جمعتين قال صلي لنا ركعتين لهزيمة عبد الناصر. انت هزيمة عبد الناصر ولا هزيمة مصر؟ يا قرضاوي يا مبطري لا يتحشم من العار. وقبل هذا قالها الاخ محمد مصطفى الشعراوي قال صلي ركعتين. هذا واحد يقول صلي ركعتين باش هزم عبد الناصر. هزمت مصر ولا عبد الناصر في 67؟ هذا قالها وهو
تو شو بنقول عليه نعم. الرضاوي والله العظيم كلامه هذا يدعي الاسلام واي اسلام واي اللي يدعي به. وحتى السعوديه تمول في الجدراوي هذا جدراوي احنا ليبيا كل صبوا الدلوه كل في ليبيا حاليا. مالي من جهه مش عارف ايه، السعوديه تمول في الفدراليين، الاخوان المسلمين تمول فيهم قطر. احنا مستنقع. كيف التخلص سيادة العميد من هذا الوضع؟ بنا جيش. انا ادعو الجيش الليبي ولم نسقط راه، لن نسقط لازم بناء الجيش الليبي، وحنبنيه الجيش الليبي. ابدا ولا ما ابى. سوف نبني الجيش، وانا اعرف ثقتي في الضباط وضباط صف الجنود، وهو تلميذي هذا البطل. هذا انا نعول على المعول على هذول، مش الحين المعب فلان. نعم الآن نعول على المعول على هذول. نعم. في هذه اللحظات السيد العقيد ونيس بوقمادة سيادة العقيد ونيس بوقمادة، يا ريت تسمعني إن سمعت الهاتف سيادة العقيد ونيس بوقمادة. نعم لقي شوي. يا ريت تسمعني إن سمعت الهاتف. نعم نسمع فيك. سيادة العقيد إذا كنت في الاستماع. نعم. سيادة العقيد، ما تعليقك عن أحداث طرابلس يوم الأمس؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل وأزكى الصلاة والتسليم. نحيي ضيفيك الكرام العميد محمد عبد العاطي الرفاعي، أحد أبطال وقادة القوات الخاصة. كما نحيي العقيد حامد بالخير. كما نترحم على أرواح ضحايا منطقة طرغور، ونأسف كل الأسف على ما يحدث في مدينة طرابلس الغالية، وما تقوم به الأيادي السوداء من تآمر في خلق زعزعة الأمن والاستقرار والنيل من ثورة 17 فبراير، ومحاولة إفشال هذه الثورة المباركة. فنرجو من ثوار وأحرار وشرفاء الزاوية، الزنتان، تاجورة، سوق الجمعة، فشلوم، بصراتة، جبل نفوسة، وكل أحرار المنطقة الغربية بمحاولة السيطرة وضبط النفس وعدم إعطاء الفرصة للخونة للنيل من هذه الثورة المباركة. ونعلن في هذه اللحظات الحرجة التي تمر بها بلادنا ليبيا الغالية باستعداد القوات الخاصة وشهداء الزاوية وثوار وأحرار المنطقة الشرقية للتدخل في فض هذا الصراع الدموي لحقن دماء الليبيين والقضاء على كل من يحاول أن يأتي بأمن واستقرار ليبيا. وفقكم الله، والسلام عليكم. نعم سيادة العقيد، قبل أن أريد أن أوجه لك سؤال إذا كنت في الاستماع. قطع الاتصال، كنت أريد توجيه بعض الأسئلة لسيادة العقيد. شكرا على الكلمة القيمة. وأنا ابن القوات الخاصة وسأظل ابن القوات الخاصة وابن الجيش الليبي أولا. نعم سيادة العقيد حامد بالخير، من يتحمل مسؤولية ما يحدث الآن؟ في سؤال سابق قلت لك اللي يتحمل المسؤولية هو المؤتمر الوطني، لأنه هو من استدعى هذه القوات إلى طرابلس العاصمة. يفترض فيها طرابلس فيها اللواء الأول، فيها اللواء الثاني واللواء الثالث، موجودات قادرات على تأمينها. يعني أنت لما تستدعي قوات من برا، الجيش الليبي عمره ما كان جيش مناطقي، الجيش الليبي كان جيش من جميع المناطق، الجيش الليبي جيش وطني بامتياز. نعم. لما نقول لك جيش وطني بامتياز معناها من جميع القرى والمناطق والمدن. هذا الجيش الليبي اللي عرفناه أن في الفصيل الواحد ولا الحظيرة الواحدة تلقى من جميع المناطق. لكن الآن هل تشكيلات هذين من المنطقة الفلانية ومن الشارع الفلاني، هذا مش جيش، هذا هيك معناها نحن حتى لا قدر الله لما تصير مشاكل يجيب الدم،
لما تضرب اخوه ولا ولد عمه ولا كذا حيسيب الدوله ولا ولد عمي يجيب العرق، صح ولا لا؟ هذا لكن جيشنا كان يعتمد نعم علي ان من كل منطقة وفي كل شارع يفترض زمان الجيش. نحن من بنغازي نتدرب في طرابلس، اللي في طرابلس يتدرب في الكفرة، اللي في سبها يتدرب في جبال نافوسة. هذا الجيش اللي عرفناه. والوحدة عمرها ما تكون من منطقة واحدة. اي اصغر تشكيل في الجيش الليبي اللي هو الحظيرة ما يكونش من منطقة واحدة، عمرها ما كان في الجيش منطقة واحدة. النظام هذا استعمل الطاغية، رجع الوحدات العسكريين اللي كانوا في المنطقة الشرقية، حطهم اللي كانوا في طرابلس كلهم جابوا في المنطقة الشرقية، حطهم 11 عشانهم للسيطرة عليهم ولدمار الجيش الليبي. لكن الجيش الليبي جيش وطني بامتياز. نعم سوف نوصل حديث سيادة العقيد. معنا الآن النقيب فوزي الصلابي. أهلا وسهلا بك سيادة النقيب. محبتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم تعليقك عن أحداث طرابلس يوم الأمس. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، نحيي ضيفين الكريمين العقيد حمد بالخير والعميد محمد عبد العاطي الملقب بالبومة. الشيء الثاني بنواجه نترحم مع الشهداء منطقة طور، عفى الله سبحانه وتعالى يكونوا شهداء عند الله سبحانه وتعالى. الشيء الثاني بنواجه سؤالي أنا للعقيد حامد بالخير. لما لفندي حامد تسمع فيه فندي حامد؟ نعم اتمنى مش كنترول رفع الصوت قليلا. نعم فندي حامد، لما دخلنا كنا مع بعضنا في رئاسة أركان، ماذا وجدنا في رئاسة أركان؟ هذه وحدة. الشيء الثاني رئاسة أركان كلها اللي فيها كلها إسلام وأنت عارفها، أبدأها من عجاج ومن بو حجر. رئاسة أركان كلها أنت تقول لي أسس جيش، كيف نأسس جيش؟ وعلى كلامك ردنا على كلامك، كيف نأسس جيش والجيش أصلا اللي مزوى مخترق في الإسلام. هذه وحدة. الشيء الثاني أنا نحب نوجه كلمتي بس للعميد محمد. كلمتي بنقول لك يا فندي محمد، لما نجي ما تراجعناش العهد السيسي وعهد الطاغية بتخبيطك على الطاولة، لأن أنت شخصك كذا شخص إنسان طيب، لكن يجب قبل أن نحكم على الناس وقبل أن نقيم موضوع الناس، انت في حد ذاتك ضروري ننصحك انك تعرض نفسك على طبيب نفسي، لانك انت غير صحيح بالكامل. كلامك توا ردك على الثوار والشرفاء والاحرار ومخطط للارهاب. نعم وصل حديثك سيادة النقيب إذا كان معنا الخط. شكرا أنا أقول لك مش هو يا سيادة النقيب، شوف ضابط الجيش اخترق، ولا أهل إسماعيل الصلابي واسمه هو المرشد نتاعهم، ولا أهل عائلة الصلابي وكل منهم فوزوا بكتف هم يعرضوا انفسهم لطبيب نفسي. هذول الاخوان المسلمين يعرضوا انفسهم لطبيب نفسي، لانهم هذا مرضى لن يحكموا ليبيا ولن يحكموا الوطن العربي. هؤلاء يعيشوا في عصور مش عارف ايه. هم يعرضوا انفسهم لطبيب نفسي. هم اذا كان في عهد عبد الناصر وفشلوا، في عهد السادات أعطاهم كل شيء وقتلوه السادات الخاين العميل. هو خاين وعميل السادات، خاين وعميل، وطلعهم للوجود وقتلوه. بعدين جو أعطوهم فرصة في ثورة 25 يناير، أعطوهم فرصة ومع هذا فشلوا فشلا ذريعا. بيحكموا مصر، بيحكموا الوطن العربي، هم يعطوا فرصة لطبيب نفسي. هؤلاء يعطوا فرصة لطبيب نفسي. هؤلاء لن يحكموا الوطن العربي، لن يحكموا نعم سوف نواصل الحديث. والمشكلة هو النقيب في الجيش الليبي. تفضل نقيب الجيش. نعم. هذا آمر كتيبة من كتائب اللواء الأول، كتيبة الشهيد الطيار فخري الصلابي. الراجل هذا قدم للثورة واجد. انت ما ممكن ما تعرفش، انت حكمت عليه من خلال انت حكمت عليه من خلال السوق. ما هو انا احكي لك عليه. الشخص هذا كان يجيب فيه اخبار
على تحريات، على حتى المكانات اللي يتم استهدافها كان يجيب لنا فيها. مو نحكي لك انت ممكن هو تحدث يعني انت حكمت عليه بدون انت انا عامله السيسي ما السيسي لا انا السيسي وضرب السيسي مع السيسي لا هو قال لك مع ثورة 3 يوليو، مع ثورة 3 يوليو مش 30 يوليو. في الحماسة هو تحدث عن الحماس والتوتر العصبي السيسي نقل مصر، انقذ مصر من التهلكة، من الواحد من جراد كان احنا او جراد كان احنا كلية الاخضر واليابس هم اللي بس حطوا في الحجر. جراد في ليبيا، جراد يلبسوا حتى في الحجر. جراد في امس في غرغور، هذا جراد ولا شنو هم؟ مش جراد، جراد. نعم. وجه لك ما توجهت داخل رئاسة الأركان، وعلى ما أعتقد يعني تحدث وقال بأن رئاسة الأركان مع احترامي للبعض، لكن هو تحدث وحسب وصفه أنه يوجد بها أزلام، وهذا كلام حقيقة ما نخفوش على الناس. فعلا فيه ضباط كانوا يقاتلوا فينا بالأزلام، وكانوا في جبهة البريقة، الجبهة الغربية مش الشرقية، الجبهة الغربية البريقة يعني كان في الجهة المقابلة. الآن موجودين في رئاسة الأركان، والكلام هذا معروف للعيان وتكلمنا عليه نحن. حتى لما تولى السيد يوسف منقوش رئاسة الأركان قلنا له حط واجهة، عارف معناها واجهة؟ حط ضباط اللي كان لهم دور في الثورة، حطهم حداك حتى بيش لما يتكلم هذا فلان معروف، هذا فلان معروف، لكن تجيب الأزلام وتحطهم. الجبان والخاين من بيجيب لك؟ يجيب لك الميت والجبان والخاين اللي كيفك. الضابط اللي تخاذل اليوم نادى في ليبيا من يجيب لك؟ يجيب لك اللي منتهي. واضح الكلام. فعلا ما لم الجيش مؤسسة مقلوبة، هرم مقلوب يعني بالراس. إذا كان ما صلحش الراس بتاع المؤسسة العسكرية لن تصلح القاعدة. نعم، سوف نكمل في هذه النقطة مع سيادة العميد. هناك من يقول، وربما هذه المكالمة أحدى المكالمات التي تتحدث عن بأن المؤسسة أو رئاسة الأركان يوجد بها ضباط حسب وصف سيادة النقيب بأنهم كانوا مضادين للثورة، ثورة 17 فبراير. من يتحمل مسؤولية كانت صحيح؟ هو النقيب الصلابي يقول له يا ابن عمك يوسف منقوش طلع جهوي لمصراته قبل بغدادي. هذا أكثر واحد كان ضد المنقوش. هو معنا مواليد بنغازي، ولما يكون عنده وفاء حتى لبنغازي يوسف. أنا معنا يوسف منقوش دفعتي وصديقي وكل الميزات، إنسان خلوق لكن أصبح جهوي. مش معقولة رئيس أركان جهوي. أنا قبل والله ما شك في أخلاقه قيمة، إنسان خلوق منقول فيه كله يوسف منقول. وكعلوم العسكرية 100% علوم عسكرية محاضر جيد كمحاضر، لكن مشكلته غير قيادي، أثبت فشله في كم معركة. اثنين إنه هو بعدين لما رئيس أركان يبدي جهوي. مش معقولة كلام هذا. طبعا يوسف لما تحمل عليه ولا واحد الأداء بتاعه. فهذا صلى بيشو قال هو. نعم، هو تحدث وقال بأن هناك ضباط داخل المؤسسة كانوا يعني قالوا لي مدير العمليات مضادين، يعني كانوا يحاربوا في ثورة 17. مش عارف كم هو يقاتل مع معمر القذافي. مدير العمليات. طب نسيت حتى اسمه، حتى راح مني اسمه، وما نبيش اسمه في مثبت التاريخ. وحتى يوسف منقوش حتى القضاء العسكري مطمن بنش نحكي عليه. هو عارف الزاوية ضده الكلام هذا لن نسمح به الكلام هذا. كلهم حتى يوسف منقوش كلهم مع عمر القذافي كله، سواء مدير العمليات سواء في القضاء العسكري مش عارف ايه كذا. ايه خلاص ما عادش فيه ضباط، ما فيش. نعم. لا اخترق ومش عارف عن قصد ولا بدون قصد ولا مش عارف، لا وعن قصد وعن مقصود. يعني يا سيادة العميد، كيف لضباط ان يكونوا يعني قاموا باعمال ضد ثورة 17 فبراير،
يعني وكانوا يعني يقاتلوا حسب وصف تم كثير. تكريمهم حتى في مناصب قياديه. والضابط اللي صب مع شعبه واللي كان مع شعبه، لان نحن وظيفتنا كعسكريين نحن فداء العسكري، فداء للشعب، فداء للهلا. ماشي ولا اللي صار انقلبت الآية، اللي كان ضد الشعب هو اللي تم تكريمه وحطوه في لأن هذا من قام سهل بتكريم السيطر هؤلاء؟ عليه. أنا قلت لك قيادات الجيش لما نحط راس فاسد، للأسف راس فاسد عقب يعني الجسم حيموت. يعني أحد التصريحات من أحد قادة الثوار قال: وتحدث معي السيد رمضان بأنه يجب تطهير المؤسسة العسكرية. أكيد الكلام هذا الموافقة فيه قلبا وقالبا. طيب انت انا اعطيك مثال. تو وزير الدفاع، شنو وزير الدفاع العمل اللي قام به مع ثوره 17 شهر؟ جو بوسليم قالوا له انت رئيس مجلس عسكري، هرب. كان صمصار، كان واحد، كان واحد. رئيس الكان انا عندي المعلومه اللي عندي هنا، قاتل في قرصه مع الصاعقة ضد الإسلاميين، فولد الإسلاميين اللي مجدوا فيه، إسماعيل الصلابي وواحد مجدوا فيه، قاتل فيكم أنت واحد. أنا ممكن نختلف معهم تماما في الفكر والمنهج، لكن هو كان يقاتل فيهم. كانوا يقولوا لي هم محمد عبد العاطي قاتل ضد الإسلاميين، كانوا يقولوا لي هم محمد عبد العاطي حتى في 74 لما الصاعقه طلعت وبامره عبد الفتاح يونس ومشت اقتحمت الجامعه، استثنيت الوحيد وانت حدث الوحيد استثنيت. لماذا؟ استثنيت الوحيد استثنيت، الضابط الوحيد، ومعروف انا بقوتي وشراستي واحد، استثنيت. لماذا؟ مش عارف لحد الان. سؤال والله ماني عارف لحد الان. حتى التقيت انا والطاغيه بعد ما رجعت من فرنسا، ما يعرفني انه هو يساري، واحد واخذ علي انا فكره يساري، لحد الان مش عارف. هذا زيفه في التاريخ. انا عمري مستقل ضد الشعب الليبي كله. في الحرب في 77 في حرب مصر، في 72 في اوغندا، في حرب تشاد كلها، في لبنان، في كل ملها. من هو يقولوا لكن هذه الحروب، يعني ربما يوجه اليك هذا السؤال، هناك الكثير يتحدث: هل هذه حرب فخر لليبيا؟ فخر. لماذا؟ فخر ومجد الشعب الليبي. صحيح معمر القذافي ممكن يقول طاغي وعدا، احنا كان لنا صوت، كان لنا قوه. ليه؟ حرب 77 احنا السادات واحده حربناها واحد، كنت نجيب فيهم مصريين، جبنا فيهم زكيات، مش كاير انا جايبه مسيره مصريين. انا في تشاد كنت قاتل فيهم في وحررت سنه اوزو. هذا فخر للجيش الليبي. انا كنت منهجم على لمبدوزا، طلعت من جبل طارق، الرجال علمي عمر القذافي يقول جبل طارق، كنت ماشي جبل طارق ونازل على لما انا كنت نغير النظام في تونس. هذا فخر لينا. نعم. لكن طوى احنا مفعول بينا بلادنا مستباحه لكل من هب ودب. نعم. لكن راحوا ضحايا، يعني عديد من الضحايا في حرب تشاد سيادة العميد. الكثير من الليبيين الحرب لغه العالم. والحرب تخلق الابطال وتحرر الاطفال. الحرب هي لغه العالم. احنا عسكريين نشيلوا يتفرجوا علينا سنيورينا بالباسه بالزله. احنا الحرب، احنا الحرب. الجيش دفاع عنكم وعن شرفكم وعن واحد. احنا دفاع عن ليبيا ويكون لنا صوت. كيف الجيش يتفرجوا عليه هو؟ نعم. ترجع احنا واحد بتصرف بالذات. احنا شيء نبيل، شيء عظيم الضابط. لكن لما تكون على حق يا سيادة العميد. احنا على حق. انت لا ما كناش على حقنا. يعني الكثير يتحدث. خليك انا نختلف معك. عميد في الله. انا نختلف معك. حضرت معي حروب. يا سلام كيف انا كنا عسكريين. على حق. لا ما كناش على حق. والله لا والله لما تكتب فوق المسلم ما لك عليه حق. شنو مسلم؟ في جميع التقديرات.
انت هذه حرب كانت بين الدول هو العظمى. امريكا تضرب في العراق على حقه، امريكا تضرب في حقه. هذه ما هو هذه لغه العالم. يا سيادة العميد هذه مراكز قوة في العالم كانت. وليش ما كلش مراكز قوة احنا؟ نعطي فرصة لسيادة العميد لحظة من فضلك. انت كنت عندهم عبارة عن بيدق يعني. بيدق خليه والله العظيم ما نحترمه ولا انا نحكي لك ليبيا. نعم ليبيا سيادة العميد لحظة من فضلك. ليبيا كدولة كانت دولة ما تقارنهاش هي بامريكا ولا بفرنسا سواء. كان لنا قيمة ولا ما؟ نحن لنا قيمة كليبيين. كان الليبي له قيمة وفعلا ما زال له قيمة لأن الليبي بفعاله. نحن أهل جهاد من يومنا، أهل تاريخنا معروف. تعرف نص الشعب لكن ما كناش نتعدوا. نحن مش يقولوا الجزائر مليون ونص، احنا نص الشعب. نعم سيادة العميد وصل حديثك سيادة العقيد حتى لا نقطع. نحن الشعب الليبي معروف شعب من أهل الجهاد من يومه. أسأل الجزائريين، أسأل التشاديين، أسأل المصرية في حروب تحريرهم. ديما الشعب الليبي كان موجود يعني واضح، لكن ما كناش معتديين. لكن في عهد معمر القذافي الطاغية هذا كنا معتديين. يعني أنت الفضائع اللي صار في تشاد، أنا لا مؤاخذة نقول لك في الكلام هذا، كانوا فيه ناس ارتكبوا فضائع يندى لها جبين. يعني نحن حرب شنو عندنا فيها؟ كان الشريط بتاع اوزو كانت لنا لكن تجار الاسلحه سواء في الدول المتقدمه ولا كذا، فليش يحرق. لا اريد ان ندخل يعني في تفاصيل هذه. يعرفوا في جنوبنا تو الفرنسيس خشين لك تو سوف ناخذ سوف نوصل الحديث. سيادة العميد سوف نوصل الحديث ونفصل الحديث سيادة العقيد. نأخذ هذا التقرير ومن ثم لنعود بإذن الله تعالى. خرج الآلاف من الليبيين اليوم بعد صلاة الجمعة من قلب العاصمة طرابلس في مظاهرة سلمية تهدف إلى نبذ المظاهر المسلحة وإخلاء العاصمة الليبية طرابلس من مظاهر السلاح. ولحظة وصولهم إلى منطقة غرغور تعرضوا إلى إطلاق رصاص كثيف بجميع الأسلحة، ولاحظنا تحليقا لبعض الطائرات الحربية فوق سماء طرابلس. وماشيين من هنا لما وصلنا فيهم غاديكاي بدوا يضربوا فينا بالجميع انواع الاسلحه اللي عندهم داخل. وين وصلت؟ وصلنا للمكان اللي هم فيه، المقر نتاعهم غرغور، منطقه غرغور. وصلنا غادي بدوا يضربوا فينا بجميع انواع الاسلحه. طبعا في استشهدوا، في مجموعه استشهدوا طلعناهم، شو في اللي توفوا في اللي قاعدين جرحى وخرنا ما عادش عرفنا كيف نفهموا. سلميا ما فيش اي موضوع، طلعنا من هنا سلميا ماشي لهذا، وهذا اللي صار. ناشد سكان طرابلس الى العصيان المدني الى حين يطلعوا هذه الميليشيات المسلحه اللي اليوم ما فيش فرق بينهم وبين المقبور، انه استعملوا سلاح ضد الناس المدنيين وفي قتلى وفي جرحى في المستشفيات، معناه ما فيش فرق بينهم وبين المقبور والاعوانه. فلهذا احنا طرابلس والناس جميع مدن ليبيا انه يوقفوا مع العاصمه، ويجوا نخرجوا جميع الميليشيات المسلحه داخل طرابلس وعصيان مدني. نضم صوتي الى رئيس المجلس المحلي بدري السادات الى العصيان المدني حتى يخرجوا هذه الميليشيات ونعيشوا في امن وامان. والآن نحن متجهون إلى مستشفى شارع الزاوية للوقوف عند الحالات التي سقطت في هذه المظاهرة.
عدنا إليكم من جديد مشاهدينا الكرام عبر قناة ليبيا أولا، عبر عن ما يحدث أو الحديث عن ما يحدث الآن في العاصمة طرابلس، هذه الأحداث وهذه الاشتباكات. على ما أعتقد حتى هذه اللحظات هناك بعض الاشتباكات في منطقة تاجورة. نواصل الحديث. اليوم في المؤتمر الصحفي لرئيس الحكومة تحدث عضو المؤتمر الوطني بمنطقة تاجورة وقال يوم الأمس اتصلنا برئيس الحكومة واتصلنا بالحكومة فلم نجد أي رد من قبل الحكومة، وكان يجب على الحكومة أن تذهب إلى المداخل طرابلس وتقوم بتأمين طرابلس، وكانت يعني أن تضع خطة لما يحدث قبل حدوث ما حدث يوم الأمس. ما تعليقك سيادة العبيد؟ رئيس الحكومة مش قادر يحمي نفسه، بيحمي طرابلس، بيحمي ليبيا. هذا إنسان كذاب وشبعنا من الكذب، يكذب ويتنفس كذب. هذا رئيس وزراء، وانا قلت لكم مشاهدتي فيه، هذا انسان كذاب ويكذب وشبعنا كذب. وعضو المؤتمر الوطني كلامه حقيقه، انه هو تو المفروض رئيس وزراء تحت قياده عضو المؤتمر الوطني يقدر يحركه هو متعالي. نشوف فيه هنا حتى خطاباته وكلامه كأنه معمر القذافي يتكلم ويكذب هذا الإنسان يجب أن يخرج اليوم قبل بكرة، يخرج من الحكومة. هذا إنسان مش يخرج، ينحط في السجن لازم يتحاكم. هذا الإنسان لازم يتحاكم. الكيب ممكن أفضل منه بكثير. هذا الإنسان هذا كذاب، هذا كان خش في مآزق ليبيا تو في منعطف خطير. من يعني هذه الحكومة إن كانت يعني عاجزة أو غير قادرة، لماذا التمسك بهذه الحكومة سيادة العميد؟ لماذا حتى هذه اللحظات لا زالت تستمر الحكومة في عملها إن كانت هي غير قادرة أو عاجزة؟ عبد الرحمن السويحلي عنده مليش، فلان عنده تو انت اللي يضع في وزير الدفاع ورئيس الاركان من هو؟ الاخر هذا الكيلاني كان يبيع في الغنم، في الزاويه. هذا تو بتحط يقرر لك وزير الدفاع ورئيس الاركان. ابراهيم صهد هذا اللي كان ضابط في الجيش، الواحد قال ضابط في الجيش، كان عجله، كان بقره على ظهره يمد في الاسلاك نتاع المخابره، وهي يعمل لي نفسه وهو يعرف. اي جيش يعرفه، اي جيش انت تعرفه يا ابراهيم صعد. انت ابراهيم صعد بلحيتك المعفنه وتمد في الاسلاك الواحد يدير فرحك ضابط في الجيش. شو بنقول جماعه سايح هذول يقرروا وزير الدفاع ورئيس الاركان. هذا ما يقولون لكم في رئيس الاركان ووزير الدفاع، هذا وناصر ومش عارف ايه واحد. منهم نعم. سيادة العقيد، ماذا يجب على التشكيلات الآن المتواجدة في طرابلس وهي من خارج طرابلس بعد هذا القرار؟ يعني قرار في المؤتمر الوطني العام يجب ضم كل التشكيلات ويجب إخلاء طرابلس من التشكيلات. ننصح جميع الثوار وسواء اللي في التشكيلات اللي من خارج طرابلس الرجوع إلى مناطقهم. ليبيا تحررت، العاصمة عاصمة ليبيا كلها، عاصمة الشعب الليبي بالكامل. يدرأوا الفتنة اللي سايرة الآن. البلاد في أتون فتنة كبيرة لجعل اللي كانوا في صف واحد الآن يتقاتلوا، اللي كانوا في جبهة واحدة الآن يتقاتلوا في سبة شنو؟ في سبة مصالح دنيا صغيرة، مصالح مادية ولا سياسية ولا حزبية. هذا اللي ساير في البلاد الآن. أنا ما نلومش على الشباب الصغار هذول يحركوا فيه الناس خليه، لكن الشاب الصغير هذا لما تقول له أنت تقعد في طرابلس وتاخذ 80 دينار في اليوم وسيارتك 150 دينار، أي واحد تقوله حتى جيبه من أقصى جنوب حيجي يقول لك يعني هذه المكاسب مادية. عرفت كيف؟ العيب في الناس اللي كنا نعتقدوهم انهم ثوار والآن أصبحوا تجار. اللي تاجر بالدم الليبي هذا أوسخ أنواع التجار. الدم الليبي هذا أغلى من كل شيء عندنا. يفترض فيهم الناس ما يدعوش مجال أن حد يخش بين الأشقاء. ليبيا الآن في فتنة من الخارج ومن الداخل. فتنة الآن
قلت لك ليبيا الآن بيوضعوها تحت، نحن ما زلنا تحت البند السابع. بكرة بعد بكرة حتلقى طاقية زرقاء نازلة في الشارع يقولوا لأنكم أنتم ما حفظتوش على ثورتكم، إنك سيد ريس قال نيل الاستقلال أصعب من نيل. ثباتك على الاستقلال أصعب من نيله. يعني أنت درت ثورة ونجحت في ثورتك، الآن أنت قاتل اللي كنا في خندق واحد. من يرضى بالكلام هذا؟ لا يرضى به دين ولا عرف ولا قبيلة ولا اجتماع. ليش؟ يعني الشعب الليبي ليش ما يحبوش بعضهم؟ في سبة شنو؟ بس نبي نعرف القتال هذا في سبة شنو؟ اني انا نقاتل وجيت لطرابلس ولا قعدت في المكان الفلاني؟ عليش جاي انت؟ طرابلس عندها اهلها يحموها وعندها جيشها يحميها وعندها ابنائها يحموها، انتم اللي عليكم حررتوا طرابلس، شاركتوا في تحرير طرابلس، هذا كلام تاج فوق رؤوس اهل طرابلس. لكن الان طرابلس تحررت، هذه عاصمة ليبيا يفترض فيها يبقى فيها اهلها، ولا من يكلف تكليف رسمي في المؤسسات الشرعية اللي هن الجيش والشرطة. نعم لديك تعرف أخويا العقيد بخير، الجيش الليبي كنا قبل 17 فبراير، أنا أقول قبل دخول السجن، كل كتيبة فيها من طبل، فيها من جغبوب، فيها من البيضة، فيها من بنغازي، فيها من سبها، فيها من طرابلس، فيها من صبراته، كلها هذا الجيش. اما هو دي كتيبه مصرفه هي مصر كيف جهوي قبيله. احنا انا نسمع، كنت اسمع في وننتقد فيه اليمن، عندهم كتائب وعندهم سجون، قبيله عندها سجن، قبيله غادي في اليمن عندها سجن، الشيخ القبيله يحكم ويحط فيه في السجن. احنا هيك نبدا كل قبيله تحكم وعندها جيش وعندها سجن وعندها واحد شكلها بلد. احنا قلنا قبل جيشنا الليبي كل كتيبه بتلقاه من جميع انحاء ليبيا. كيف الكلام هذا؟ كيف زنتان دايرها كتيبه زنتان، مش عارف فيه عصف النصر في سبها عندهم حتى هم كتيبه، ودارها زيدان هذا حتى هو، لان هو زيدان جابوه عصف النصر، انا ما نتكلم والله الله ينعكس بهم عصف النصر واحد، لكن حتى هم طمعوا عندهم طموح سياسي ويبوا حتى هم فدراليه وكلام تو، لان كل واحد بغازي هذا الجدراوي وفي سيف عصف النصر يبوا جدران نحكوا على الواحد الصور لما يكون جدران ولا الكبش ولا واحدة يقول لك هذا جدران، هذا على الكباش ولا تو هذا تفه في هذا. اقسم لك بالله انا والله نمشي له بحظيره، كان ما جبتهاش في البوكس بتاع السياره نبدا مش راجع جدران. انت ما هو الجدران تفه زي هذا نص ورئيس عصابه ندل ومصر. والمشكله اللي زعلتني في الاخ الزبير كان في السجين معاي. السيد احمد زبير. احمد زبير كان سجين معاي، وكل رجل فاضل ورجل محترم، وليبيا تتفق عليه كلها، ليبيا كلها من العائله السنوسيه واحد، لكن يرقصوه ولكن بنقول انا حاجه يا زبير، الملك ادريس السنوسي نفاق، كنت في المنفى، معمر القذافي جابك حطك وما كنت ومعمر القذافي جابك، ونفس الشيء ما كنتش وفي لمعمر القذافي. نعم تو مع ادريس السنوسي ما كانش وفي، معمر القذافي جابه نكايه بالعائله السنوسيه جابك وما كنتش وفي، وجابتك 17 فبراير وما كنتش وفي. ليه يا احمد الزبير؟ ليه انت نعتبر يا سيدي بنحطك ملك ليبي، بنحطوك ملك، والله العظيم ما عندنا واحد ان يكون ملك ليبيا يكون ملك ليبيا، لكن ليه؟ نعم سوف نواصل الحديث سيادة العميد. معنا الان السيد الناشط السياسي عبد الباسط هارون. اهلا وسهلا بك سيد عبد الباسط. اهلا وسهلا بكم. والله تعليقك عن احداث طرابلس يوم الامس، ومن يتحمل مسؤوليه هذا؟ اولا حقيقه هي فاجعه كبيره، واندلت لما تقول كما تحدثنا في السابق ان هؤلاء الناس لا يريدون اقامه دوله بل هم يستعبدون ليبيا، وثبت يقينا انهم هم من يحكمون ليبيا الان. يعني من قبل قلنا من يحكم ليبيا هي هذه ميليشيات مصراتة وعصابات الاخوان المسلمين، الان ثبت يقينا هم من يحكمون ليبيا. ليس هذا فقط، بل هم يصرون على ان يحكموا ليبيا ولو قتلوا
جميع أنواع ليبيا جميعا، يعني مذابح السبت الأسود ومذبحة جمعة إنقاذ بنغازي، وها هي الآن مذبحة طرابلس، ولا زال يعني مع الأسف الشديد الحمل على الجراء. هذا إن دل إنما يدل على أن هؤلاء الناس لا يريدون إقامة الدولة الليبية، إن هؤلاء الناس أصحاب أجندة خارجية وليس لهم ولا للوطن، وصدق فيهم قول الله سبحانه وتعالى: لا يرقبون فيكم إلا ولا ذمة. هؤلاء لا يرقبون في الشعب الليبي إلا، وهو دلالة على العلاقة الدم التي تربط أبناء الشعب الليبي، ولا يرقبون فيكم ذمة الإسلام، فهم يقتلونكم بل ويكبرون عندما يقتلوننا، وكأننا والعياذ بالله من دين غير دينهم، أو من ملة غير ملتهم، أو من دم غير دمهم، أو من وطن غير وطنهم. هؤلاء يريدوا أن يستعبدوا ليبيا، والمتورط الأول في هذه الجريمة المفتي، ثم المؤتمر الوطني الفاسد، ثم حكومة الخونة. هؤلاء المتورطين الثلاثة، هؤلاء من يجب أن يقدموا للمحاكمة. أولا المفتي بالأمس يقول خروج جمعة بنغازي هم أزلام ومجرمين، واليوم يقول أخرجوا، وبعد أن خرج الشباب كي يدافعوا على حريتهم وكي يمكنوا لأنفسهم وكي يحافظوا على الوطن الذي يكاد أن يتقسم إلى أوطان، يخرج عليهم ويقول عودوا، وكأنهم لعبة شطرنج أو مع الأسف الشديد ألعاب بلاي ستيشن. يا سيدي هذا قرار عندما يتخذه الرجال يتحملونه. لو كان السيد المفتي رجلا بمعنى الكلمة ورجل دين كما عرفنا رجال السلف الصالح، لأخذ بندقيته ولذهب يقاتل مع الشباب الذين خرجوا أثر الفتوى وأثر القرار الذي اتخذه، ولكن لا نامت أعين الجبناء. هذه أخلاق الجبناء، هذه أخلاق الذين ليس لهم وطن، هذه أخلاق الذين لا يعرفون حقيقة الدين. هذا الذي نرفضه الإسلام المؤدلج، هذا الذي نرفضه الإسلام السياسي، ليس الإسلام الحقيقي. إن كنا نتبع أسلافنا الصالحين كانوا يتقدم الرجال ويتقدم الصفوف، وليس عندما تسقط الدماء يسقط الرجال وتنهار الدماء يتراجعون كالنسوان. هذا في حق المفتي وما أدراك ما المفتي وأتباعه. أما في حق المؤتمر الوطني الفاسد الذي المؤتمر المؤجج، المؤتمر الذي جاءت به صناديق فاسدة وقرارات فاسدة طمعتها قطر وطمعتها تركيا الفاسدة، هذا ما جلب لنا عصابة تحكموا فيها رؤوس وأصحاب ميليشيات مؤدلجة تحكموا في قراراتها. أتونا سيد عبد الباسط هارون، سيد عبد الباسط إذا كنت في الاستماع. نعم سيد. يريد التحدث إليك سيادة العميد. أولا أشد على يدي أسد ليبيا، أثني هذا بطل وأسد ليبيا ونفتخر به، وأنا معجب به. عبد الباسط هارون معجب به جدا ويستمر. هذا أسد ليبيا، أسد ليبيا، وأنا معجب به واستمر، وأنا معاك يا بطل. بارك فيك، أشكرك على هذا التوصيف. ولكن أسود ليبيا الذين الآن يقاتلون في طرابلس، أسود ليبيا هم الذين يفتحون صدورهم للرصاص، أسود ليبيا هم الذين نعم. سيد باسط، لماذا تحمل المسؤولية للحكومة والمؤتمر والمفتي؟ المؤتمر الفاسد والمفتي المؤدلج والحكومة الفاسدة، هؤلاء عليهم أن يرحلوا، هم والميليشيات التي جاثمة على صدور أبناء الشعب الليبي. هم أسباب القتل والتقتيل في بنغازي، هم أسباب عمليات الاغتيال في بنغازي، هم أسباب المذابح في هم أسباب الدين المؤجج الذي لا يريد وطن ولا يريد دين. هم هؤلاء أسباب هذه الكارثة. هم جلبوهم عصابات وجلبتهم دول مخابرات أجنبية للسيطرة على الشعب الليبي وللسيطرة على ليبيا، لتقسيم ليبيا من وطن إلى أوطان، ومع الأسف الشديد صرف أموال الشعب الليبي. سيدي ليبيا الآن مساقة إلى أن تكون دولة فقيرة. يقول لي من الذي جعل من هؤلاء مع الأسف الشديد الفروج أصول؟ هم من دفعوا لهم الأموال، نعم. هم من أعطوهم السلاح، وهم من دفعوا لهم 900 مليون قبل أسابيع فاتت، وهم من أجلجوهم، وهم من الذي صدر القرار بغرفة عمليات. أين غرفة عمليات الثوار؟ أين هي الآن من الدماء التي تهدر الآن؟ أين أطفال من يدعون بأنهم قادة ميليشيات طرابلس؟ نعم، شكرا لك سيد عبد الباسط هارون، الناشط السياسي، شكرا جزيلا لك.
تعقيبك على أو تعليقك على مكالمة السيد عبد الباسط هارون السيد عبد يتهم الباسط الحكومة والمؤتمر ومفتي الديار. كلام اللي قاله كلام حقيقة فعلا. المسؤول الأول والأخير هي المؤتمر الوطني. نحن حتى الوطنيين اللي موجودين في داخل المؤتمر يفترض فيهم كانوا واحدة من اثنين، يعنوا استقالتهم في العلن أمام الناس ويبروا أنفسهم من اللي ساير الآن في المؤتمر، لأن اللي ساير الآن خيانة للشعب الليبي. المؤتمر الوطني الآن يقوم بخيانة الشعب الليبي. الوطن ممزق، حدود منتهكة، أرواح تزهق بدون ثمن. فيفترض فيه لو كان فيه ناس أول ما نحاسب الناس الوطنيين، ليش ما خرجتوش وطلعتوا الإعلام ووضحتوا اللي هناك وقدمت استقالتكم؟ فيفترض أن المؤتمر الوطني والحكومة، طبعا الحكومة هذه حكومة فاشلة بامتياز، كل ما عليها سوف نعمل وسوف نعمل، تحسب روحها في دولة قائمة، أركانها موجودات. الأموال التي هدرت في هذه الحكومة أين ذهبت؟ 130 مليون من حكومة الكيب إلى الآن وين مشان؟ نبوا شارع تشوفوه في أي منطقة من مناطق ليبيا مرصوف، نبوا عمارة بنيت، نبوا مستشفى أقيم، وين مشان؟ نحن تو في وقت سياحة ولا في زراعة ولا في كذا، نحن هاجسنا الهاجس الأمني. الآن ليبيا تئن من الجانب الأمني. أين الحكومة من الجانب الأمني؟ الحكومة قعدنا قريب نعتقدوا أن الحكومة هي اللي تسبب في المشاكل الأمنية باش تستمر. حكومة بالشكل هذا نعتبرها أنها حكومة خاينة بجميع المقاييس، سواء يعلموا أو برغبتهم أو ما يغرب. أنا إذا كان أنا مش قادر نسيد، مش عايز، أنا ما أقدرش، لكن كل يوم تمسك بالكرسي. معمر تمسك بالكرسي 42 سنة، دمر ليبيا، الآن بيجينا من يدمرنا بعد معمر. نعم، رئيس الحكومة قال نحن ليس يعني متمسكين متمسك بسمير بتاعت 10، عارف جوه في هذا كله مش متمسك. حكومة فاشلة. أنا اتحداه اللي يطلع يقول غدوة مستقيم، تحداه الجاسوس هذا، الجاسوس هذا انهيار في البلاد، تحداه الليلة يطلع يقول أسباب تسكير النفط اللي يحكي عليهم السيد، يحكي عليه جدران، يحكي عليهم ناس وطنيين، أنت ممكن ما عندكش عليهم دراية. أنا ما أعتقد هل هو تحدي للحكومة؟ مش تحدي. لما لقاه ما فيش حكومة، لما يجي واحد يرشيني، يقول لك هذه رشوة وهذين دولارات، وراهو يا شعب الليبي، راهو رزق كم ينسرق، راهو قوتكم انتم الشعب الليبي. لا عندنا سياحة ولا عندنا زراعة ولا عندنا صناعة. نحن الحاجة الوحيدة اللي يجيب لنا في قوت يومنا هو البترول. لما البترول تنهى فيه الحكومة ويقول لكم هذه الأدلة، هذين الشيكات، هذه الرشوة باش تطلقهم، ويقلبوا في الرأي العام على الناس الوطنيين. لماذا لم يتم تعقيب في قضية الرشوة؟ ماني بحقق. جيل السراج تقول له حقق، جيل السراج تقول لك على القاضي. هذا واضح الكلام. إذا كان هذه ليبيا تخص الليبيين كلهم، فالشعب الليبي لازم يوقف. الحكومة، المؤتمر، للأسف أن المؤتمر الوطني هذا مولود ولد ميتا، فكيف للميت يقوم دولة؟ نحن فرحنا بصناديق الاقتراع، كان عندنا فيها ضحايا انضربوا بصناديق الاقتراع من أبنائنا اللي حموا صناديق الاقتراع. لو كان نحسابه هذا نتاج بيطلع لنا نواب، للأسف باستثناء مجموعة معينة، الباقي ناس مصلحتهم المادة وجذورهم خارجية. ما كناش ننجحون الانتخابات في بنغازي. نحن كنا ضد هلنا، قلنا نحن لازم نكونوا ديمقراطيين. أبنائنا كانوا يأمنوا فين؟ ضربوا الطيارين بالرصاص، هذا كله ونجح. اليوم اللي نجح الصندوق شو جاب لنا ناس بيعين الشعب الليبي، بيعين رزق الشعب الليبي. يا أخي هذول يقعدوا في غرف مظلمة ويمدوا على بعضهم المكاسب. نعم. معقولة رئيس حكومة ولا رئيس فاشل بالشكل هذا يعجزوا أعضاء المؤتمر على أنهم يعجبوا عنا الثقة؟ كيف؟ شو فيه الخلل؟ وين عند من؟ الخلل عند هذول ولا عند؟ عمري ما شفت نائب يستقبل الشعب ويتكلم على لسان حاله هو، ما يتكلمش على لسان الناس اللي انتخبوه. النائب انت
الشعب اللي انتخبك مش صوتك انت، حتى لو كان ترى. سوف نتحدث عن تفاصيل المؤتمر الوطني العام. معنا الآن السيد يوسف. الو. نعم. شنو حالك؟ أهلا وسهلا بك. نحب نشكركم على البرنامج الرائع، ونحيي ضيوفك الكرام، نحيي قناة ليبيا أولا وجميع الليبيين. أولا أترحم على أرواح شهداء 17 فبراير والشهداء الذين سقطوا بعد التحرير، وأطلب من العقيد حامد بالخير، يا أيها سيادة العقيد الذي تتكلم عن الجيش الوطني، أرجوك عرف من هي شخصية الصلاب الذي كان يكلمك قبل قليل. هل هو بنقيب؟ هل هو بضابط في الجيش؟ أم أنت من أعطاه الترقية؟ نحن الثوار الحقيقيون منذ الجبهات نعرفون أنفسنا ونعرفون البعض. نحن لا نتجاوز 83 رجل، والآن أصبحوا ملايين. يا سيادة العقيد أرجوك رجاء خاص أن يتم توضيح جميع مؤسسات الجيش. نحن لدينا رجال بالمنطقة الشرقية بالجيش الوطني، ولولا الله عز وجل والجيش الوطني لم تقوم هذه الثورة، لولا إعلان انشقاق الضباط الرجال الحقيقيين الذين يتم تصفيتهم الآن. أليس هذا خيار لثورة 17 فبراير يا سيادة العقيد حامد بالخير؟ وأرجوك أن تترحم على سيادة العميد فرج العرفي آمر كتيبة نور إسباق سابقا. والسلام عليكم ورحمة الله. يعني موضوع المؤسسة العسكرية واختراق المؤسسة ومن كان مضاد لثورة 17 فبراير، الكثير دائما يتساءل وربما حجة الكثير بأن لا يرغبون بالانضمام للجيش حتى يتم تطوير المؤسسة العسكرية. هذه يعني مسألة يعني هل هي يعني من ضمن المسائل التي تعرقل في بناء الجيش الليبي؟ الفيتو على الجيش موجود من بداية الثورة. كان يتم إقصاء العسكريين، معركة بين جهتين متقابلات. أين أولى أنت تجيب اللي لديه الخبرة ولا اللي ما يعرفش حاجة؟ تبي تجيب القائد اللي بتدرب في أكاديمية عسكرية واخذ دورات وخايف حروب ولا كذا، ولا تجيب واحد كان في الشارع ما عندهش أي حاجة؟ نحن تم إقصاء المؤسسة العسكرية من بداية. نحن من دربنا أول كتيبة 17 فبراير كان في مدرسة صالح أبو وسير. أول مدفعين وصلنا عن طريق ضباط الجيش، كان العقيد أحمد والعقيد محمد المقرحي، كانوا هم اللي يدربوا عليهم، أحمد السعيدي ومحمد المقرحي. وأول ما درب 5000 ساير كانوا في بداية الثورة، الكلام هذا في شهر 2 أو شهر 3. أول كتيبة للثوار دربوها الجيش، يعني بقيادة الجيش. كان فيه أمراء حرب كانوا ما يبوش المؤسسة العسكرية أن تقوم، وإلى الآن يحاربوا المؤسسة بحجة شنو؟ بحجة إن في أزلام في القوات المسلحة وفي الجيش، والكلام هذا حقيقة في أزلام. لكن نحن ضباط الجيش نقدروا. أنا مستحيل نجيب ضابط خاين ولا كان من أزلام أن نجيب نحطه في قيادة. لكن أنت لما تجيني تقول لي لا حط فلان وحط فلان وتفرض علي، كيف ما فرضت علينا السيد يوسف منقوش وقعد هو اللي يجيب لنا في الأزلام يحط فيهم في المؤسسة العسكرية، وتو تقول لي أنت الجيش. أنت قاصد تخلي في أزلام في المؤسسة العسكرية بيش بعدين يتحاجيني بيها قدام الناس تقول لي جيش فيه أزلام. من وضعها من الأزلام؟